إلا قولي لي ليش شايبتني هنا؟ ما تذكر هالمكان؟ شو ما أذكر هالمكان؟ وكل طفولتي قضيتها فيه. ليش ما قلتي لي إنك تزوجتي الشاب؟ أنا عرست على الشاب علشان أحمي نفسي، وما هقيت إني أشوفك نوبة ثانية. زين شو اللي صار لك؟ وش اللي ما صار لي؟ أنا ضحت من بعدك يا عبد الوهاب. أبوي زوجني ريال ما يخاف الله. تحملت إهانته سنين لين ربي رزقني بمحمد. وأنت يا عبد الوهاب كسرت قلبي. حتى مع السلامة ما قلت لي. أخذت زوجتك وسافرت. وتركتني بروحي وحيدة. إيه نفس المصايب حصلت لي حتى أنا فقدت زوجتي وقتلت قدام عيوني، يعني مصيبتنا واحده.